السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم عائلتي الجميلة في حلقة هدوء في هدوء ونوم في نوم. وصح يا ابني انت وهو النهاردة. كل حلقات السابقة اتكلمت على النوم مهم، النوم مفيد. تجيلي رسائل: يا دكتور أنا شفت بالليل، يا دكتور أنا مش عارف أنام، يا دكتور إحنا بنبتدي نعمل أوردر البيتزا والشيبسي والزبادي والفشار من الساعة 2، يعني من الساعة 2 بالليل وأنا طالع. أقول لهم ما أنا عارف، ما أنا كنت في مصر. فدلوقتي تعالوا نحط فوكس، او النهارده هقول لكم من الالف للياء ان مش مجرد جاي اقول لكم ان نسبه السرطان والسكر ونسبه الزهايمر ونسبه الاوبيزيتي او السمنه بتزيد في اللي بيسهروا. احنا ما ابتديناش الحلقه، نبتدي بعد الفاصل. يلا بينا. اهلا بيكم. اثبت علميا خلاص ان الناس اللي بتسهر بالليل كتير وبتشتغل بالليل كتير نسبة امراض الضغط بتزيد، السمنة بتزيد، الزهايمر بيزيد، والسرطانات بتزيد في الناس اللي بتشتغل بالليل او الناس اللي بتسهر او الناس اللي بتتريق. حضرتك بتقول لي اصحى 5 الصبح، انا كائن ليلي ما اعرفش اعيش الا الصبح. تعالوا بقى نكلمكم ايها الكائنات الليليه اللي بتخالفوا سنه ربنا، انه شال الشمس بعيد، وانه عمل هرمونات ما بتفرزش الا والشمس مش موجوده، وعمل الليل لباسا، يعني يغطينا عشان ندخل ننام عشان نبتدي اليوم وصحتنا تفضل افضل وافضل. اول حاجه، ليه يا دكتور اولا ربطوا العلماء الزياده في الوزن بان احنا نسهر بالليل؟ خد عندك بقى. اول حاجه، انت لما ما بتنامش ده عباره على ستريس في جسمك، فلما الاستريس بيزيد ايه اللي بيفرز؟ الكورتيزول. ما شاء الله ما شاء الله. الكورتيزول لما يعلى يحصل ايه؟ الانسولين حساسيته تزيد، يتاخد الدم من الجهاز الهضمي، يبقى عايز سكر زيادة عشان ده احنا في حرب وفي ستريس، فتجوع. يبقى أول حاجة الكورتيزون عالي، فشهيتك للأكل زادت. طول ما أنت بالليل عايز آكل، أجري على التلاجة أدور على الأكل فيه إيه؟ ليه؟ الكورتيزون عالي. يبقى أول حاجة إنك بيفتح شهيتك للأكل والمسكرات بالزيادة. 1. 2، حرارتك بتقل كده كده بالليل، فلما حرارتك تقل معدل الحرق يقل. طبيعي، ربنا مش عامل معدل الحرق يزيد بالليل، فانت بتاكل بالليل وانت معدل حرقك واطي، فدي تاني حاجة تخليك تتخن بالليل. تالت حاجة، مش ميعاد هضم يا ريس، الأكل ما بيتهضمش كويس، الأكل بيوصل للجهاز الهضمي، ودي حتة مهمة قوي قلتها في حلقة السكر. جسمك بيحوش دهون امتى؟ لما يوصل له حاجة مش محتاجها، يعني بتدي سعرات كتير، ولما بيوصل له حاجة مش عاوزها، يعني او مش عارف يتعامل معاها. ليه؟ الدهون المهدرجة بتعمل بلاوي في الجسم، ودهن على الكبد لان الجسم مش عارف يتعامل معاها. خزنها يا ابني، انا مش عارف دي ايه. الاكل بالليل، المحمرات، انا مش عارف ده ايه، ارميه. الاكل ده مش جاي في وقته، ما عنديش قدره ان انا اهضم واعمل ميتابوليزم واعمل ايض. اقفل يا ابني، حط ده في المخازن، مش فاضيين له دلوقتي. يبقى 3 اسباب يخلوك تتخن بالليل، عشان انت سهران حضرتك قدام الفيلم او حاجه مش كرييتيف. مفيش حد بيعمل كرييشن او بيعمل ابداع في العالم بالليل ابدا، بتضحك على نفسك. انا دلوقتي يعني النهارده جاي اقول لكم حل الناس اللي بتشتغل بالليل، انما الناس اللي بتظهر جيمز وعلى قهاوي كلامي مش ليكم. انا بتكلم عن الناس اللي اكل عيشه، دكتور شغال في شيفت، دكتور صيدلي واقف في صيدليه، واحده شغاله في مصنع 24 ساعه، يعني اكل العيش يا دكتور نعمل ايه؟ ده انا هقول لهم الحل النهارده. انما الناس اللي تقدر، لان خلي بالكم في 20% من العالم عندهم مشاكل في النوم، فانا قلت برضه اتكلم عليهم النهارده. يبقى انا عشان ما نتوهش من بعض هقول لكم حل الناس اللي بتسهر، بس الاول الناس اللي الطبيعيه اللي بتحاول يا دكتور انام وما بيجيليش نوم، عندي مشاكل في النوم يا دكتور، والله بحاول اسمع الكلام وما عنديش شغل وما بسهرش قدام تلفزيون، ساعدني انام ازاي واخلي جسمي يدخل في الفورمه ان انا انام بالليل واصحى الصبح. يبقى دي الان مساعداتكم كيف ننام النوم الصحيح اللي يصلح الجسم اللي ربنا عايزه. اول حاجه،
لازم تبقى عارف النوم الصح من 10:30 ل4:30. ليه؟ أول ساعتين الجسم بيحصل له إرواء، المية بتزيد في الخلايا. بعد الساعة 12 للساعة مثلا 2 بيحصل تغيير في الخلايا، تغيير في الأجهزة، تغيير في الخلايا الميتة. الجسم بينظف نفسه من السرطانات، من الأكسدة، من الخلايا البايظة. واخر ساعتين يريح بقى لغايه الساعه 4 الصبح. فانت لو ما لحقتش الفتره دي، ما لحقتش شغل اسكندراني ده، ما لحقتش تدخل في الفتره دي، انت عدى الوقت اللي المفروض يتصلح في جسمك، ما بيتصلحش الصبح. النقطة اللي بعد كده لازم اتكلم فيها حاجة اسمها سيركيديان ريزم. يعني ايه؟ دي ساعة موجودة في جسمك ربنا خلقها لك. اول ما يجي الليل تبتدي هرمونات بالليل تعلى، طبعا لما تنام، ويجي الصبح تبتدي هرمونات الصبح تعلى. فانت لو ما عندكش الميكانيزم ده ماشي مع اللي ربنا حطه، الساعه البيولوجيه عندك بتبوظ، بتحصل بلاوي بقى، السرطانات والضغط والسكر والزهايمر والكلام ده كله. فانا عشان اساعدك تنام بدري، بص يا سيدي بقى، اول حاجه ما تاخدش قهوه من 8 ل 12 ساعه قبل النوم. قهوة بتقعد في جسمك، الكافيين ممكن يفضل 12 ساعة. يبقى واحد، ما تاخدش قهوة قبل النوم ب 12 ساعة. واحد. تاني نقطة، برد الأوضة. ما ينفعش تبقى متغطي، ما ينفعش تبقى الأوضة حر. جسمك عشان ينام صح ويفرز الهرمونات صح عاوز من 15 ل 19، 15 درجة ل 19 درجة. معرفش بقى الناس اللي في أمريكا حولوها، أنا بتكلم على الدرجات العادية بتاعتنا، الفهرنهايت مش عارفها. تمام؟ يبقى من 15 ل 19 حط التكييف او سقع الاوضه او سقع المخده، جسمك يدخل في النوم على طول وتنام بسرعه، والميلاتونين يطلع بسرعه. الميلاتونين ده اساس الدنيا كلها. الميلاتونين ده ما بيفرزش الا وانت نايم. انا بتكلم عن النوم في ال 95 حلقه ولا ال 100 حلقه اللي فاتوا عشان ميلاتونينك يفرز. لو الميلاتونين ما افرزش انت ما نمتش، لو الميلاتونين ما افرزش الهرمونات ما تصلحتش، لو الميلاتونين ما افرز هتعجز بدري، لو الميلاتونين ما افرز كبدك هيتعب وكليتك هتتعب وهيجي لك زهايمر. الميلاتونين سر النوم. فانا بالبلدي لما اقول لك عايزك نوم كواليتي كويسه او جوده كويسه، انا قصدي ايه يا دكتور؟ قصدي الميلاتونين يفرز. يبقى الكافيين يمنع الميلاتونين، الجو السخن يمنع الميلاتونين، انك تاكل قبل النوم والدم شغال، الدم شغال في معدتك. واكل اكله تقيله هتنام ازاي؟ واكل قبل النوم باربع خمس ساعات هتنام ازاي؟ واكل وجبه فيها دهون هتنام ازاي؟ واكل قريب قوي من النوم تاكل وتنام هتنام ازاي؟ الميلاتونين مش هيفرز لو ما اكلت قبل النوم. ده غير ان ربنا عامل الليل للنوم والراحه، منهم المعده والجهاز الهضمي عايز يرتاح، تخليه يشتغل طول الليل يا مفتري يا طفس. يبقى ما ناكلش قبلها من 4 ل 5 ساعات قبل النوم. الحاجه اللي بعد كده، وقبل ما تخش تنام بنص ساعه، لا تلفزيون ولا تليفون ولا اي الكترونيكس ولا ده. في ناس بيتفرجوا على افلام اكشن قبل النوم، ده في ناس بيتفرجوا على افلام رعب قبل النوم. يا ايها الاخوه، لو الكورتيزون علي، لو الاسترس بتاعك زاد، عشان تدخل في النوم الميلاتونين بيطلع على الساعه 3 4 الفجر، ما بيلحقش نص ساعه ويقف. فانت استعد للنوم. انت اي حاجه في الدنيا ليها استعداد. انا ما بدخلش الجيم اخد 100 كيلو اللي لازم اسخن نص ساعه. فانت داخل على سريرك قبلها بنص ساعه، مفيش اي الكترونيكس، تقعد تقرا قران، تسمع ميوزك، تصلي الصلاه بتاعتك، تقعد تستغفر، تعمل مديتيشن، حسب بقى انت توجهاتك ايه. نص ساعة أنا داخل للنوم، هيئ مخك، هيئ إنك هتفرز ميلاتونين، وتقول الميلاتونين جه ما شاء الله. النقطة اللي بعد كده، السرير للنوم لابد أن يرتبط في عقلك الباطن. السرير مش للأكل يا حبيبي، السرير مش من المذاكرة يا حبيبتي، السرير مش للتليفون يا أخوانا، السرير مش للفيديوز والموبايلز يا جماعة. اربطوه بالنوم. أول ما أدخل في السرير، إيه ده؟ المخ يقول ده مكان النوم، نام على طول. انما انا متعود اكل واشرب واكلم صحابي واذاكر ويعني ناقص اعمل يعني لا. ماذا اقول؟ اربط، ما تدخلش السرير الا وانت نايم. خلاص، ده مكان النوم. اول ما تدخل جسمك يعرف انك داخل في حاله النوم فيساعدك في النوم. النقطه اللي بعد كده، البلو لايت يا جماعه، الضوء الازرق، اضواء النيون، اضواء التليفونات. لو انت تعرضت طول النهار للنور الصناعي، ده طول النهار، ما بالك بقى انك قبل ما تدخل تنام.
النور الصناعي بيمنع افراز الميلاتونين ب 80%. في نظارات بتستخدم للموبايلز اسمها بلو بوكس تقريبا ولا بلو بلوكس، هدور لكم احط لكم الصوره بتاعتها، بيتباع ب $400. شوفوا لكم حل تاني، يعني مش هقول لكم اشتروا حاجه ب $400، احنا لاقيين ناكل حضرتك، حسبي الله ونعم الوكيل. بس يعني تعرفوا عشان واحد يدفع $400 في نظاره يبقى هو فاهم ان دي بتحميه من النور قبل ما ينام بساعتين، يبقى لابسها في البيت مع الموبايل مع الكاميرات مع اي حاجه فيها نور، مع نور الصاله، بيلبسها قبل ما ينام بساعتين. ليه؟ عشان عايز ميلاتونين يفرز، لانه عارف الميلاتونين سحر، عمره ما هيعجز، عمره ما هيجيله امراض مزمنه، عمره ما هيبقى عنده ستريس، عمره ما هيصحى مصدع، عمره ما هيصحى جسمه مكسر، عمره مش هيبقى ما عندوش تركيز تاني يوم. فهمتوا بقى الناس بيدفعوا $400 ليه في نظاره؟ الدنيا بتمطر. ماذا اقول؟ نقفل ونروح في حته تانيه، ولا تعالوا والله العظيم ماذا اقول يعني بصوا شمس ومطره، لا اله الا الله، ماذا اقول؟ هعمل لكم فلوج اهو. اي انتظروا والله ما انا قافل معاكم، شاركوني اللحظه يا اولاد، شاركوني اللحظه. تمام، وصلنا، يبقى احنا عرفنا هعلي صوتي عشان المطر. تمام، فادي الميلاتونين اللي يدفع 400 $500 هحط لكم يعني النضاره وتشوفوا قد ايه سعرها. الميلاتونين حافظ عليه ازاي؟ اقعد في اوضه ضلمه قبلها بنص ساعه، حط البتاعه السوداء دي وانت لما تيجي تنام، حط البتاعه السوداء دي اللي هي ب5 جنيه ولا 6 جنيه، بتاع بلاستيكه كده بيحطوها على العين. ليه؟ عشان الميلاتونين يفرز، لان كل فتره وانت نايم عينك بتفتح كده طبيعي، فلما فتحت لقت نور بره الميلاتونين ما بيفرز. وصلت؟ يبقى حافظ على ميلاتونينك، ابعد عن الانوار الصناعيه قد ما تقدر، خليك اقعد في الضلمه ربع ساعه او نص ساعه قبل النوم. خفت المطره، نقدر نكمل دلوقتي. الحلول يا دكتور لو سمحت، الناس عندها شفت ليلي، الناس عندها ظروف قاهره، نعمل ايه لو احنا بنسهر بالليل عشان نتجنب الامراض؟ ودي زبده الحلقه، اكتب يابا الكلام ده. اول حاجه كيتو دايت. تاني انا بص، تعالوا نفكر بالعقل كده، هي ايه مشكله الناس اللي بتسهر بالليل؟ بيحصل اكسده كتيره في الجسم، الميلاتونين ما بيفرزش، فالخلايا ما بتتجددش، فالالتهابات تزيد، فتؤدي للضغط والسمنه والسمنه دي بالذات لوحدها، الزهايمر والسرطانات والضغط العالي والاكسده اللي في الجسم، دي ناحيه ليها حاجه، ليها الكيتو، والسمنه ليها حاجه تانية، نقطه تانية. يبقى احنا كده سددنا جميع الخانات. يبقى لما انت تروح كيتو، اولا مش هتجوع بالليل، واحد. تاني حاجه نسبه الالتهابات هتنزل في جسمك بما يقارب الصفر، لان مفيش سكر، مفيش حاجه تخليك التهاباتك زياده، جعان كتير، كراشنج، يعني بعد السكر ما يخلص من الدم تجوع وتبقى عايز تاكل اي حاجه. تالت حاجه الكيتو، في كيتونز بادي، بتعيش 12 ل 18 ساعه بعد الاكل، فمخك يبقى نفس التركيز، قلبك يبقى نفس الطاقه، عضلاتك تبقى نفس الاكتيفيتي حتى لو انت بتسهر بالليل. يبقى الكيتو سلاح امن للناس اللي هي بتشتغل عندها شفتات بالليل لغايه ما تحول وتبقى زي الناس الطبيعيه. واحد الكيتو. اتنين الصيام المتقطع. مش هو بالليل الاكسده بتزيد؟ طب الصيام المتقطع بيقلل الاكسده. مش بالليل الكورتيزول بيعلى والجوع بيعلى والحراره بتقل والاكل بيزيد والجوع بيزيد؟ طب امنع اكل بالليل خالص، صوم صيام متقطع من الساعه 4، لو انت مثلا شفتك من 6 ل 6، 4 امنع اكل، خلاص انا داخل صيام. في الصيام نسبه الهرمون النمو بتزيد، في الصيام الانسولين بيقل خالص، في الصيام الاكسده بتقل خالص، في الصيام الاوتوفاجي بيزيد، يعني الخلايا السرطانيه تموت والخلايا الضاره تموت والاكسده الزياده تموت والخلايا الميته تتاكل والخلايا اللي نص نص الجسم ياكلها وياخد الطاقه والميه منها. يبقى عندك الصيام المتقطع في الشيفت بتاع بالليل رهيب. قفلت ناحيتين، الكيتو قفلك الالتهابات والعجز والامراض، والصيام المتقطع او بالليل ما قفلك على ان انت تتخن، ان انت الانسولين يعلى، ان انت الكورتيزول يفضل عالي. يبقى انا قفلت الناحيتين. الحاجه الثالثه، قبل ما تدخل الشيفت على الساعه 4 الظهر مثلا، زود الاوميجا 3 وزود الفاتي اسيدز. يعني ايه؟ اضرب قهوه، لو انت هتسهر طول الليل الساعه 4 قهوه بحته زبده، وشوف طول الليل انت حامي مخك،
الطاقه موجوده، مش جعان نفسك مسدوده لان الدهون عاليه، مخك مفتح، الاكسده ممنوع عشان في ميديم شين فاتي اسيدز اللي هي نوع الدهون اللي موجوده في الزبده. الافضل من ده وده وده الام سي تي اويل. لو انت تاخد معلقه ام سي تي اويل وانت رايح الشفت مخك تمام، الكيتونز بتزيد، الطاقه بتزيد، مخك بيحمى من الزهايمر، بتحمي ان انت تبقى عايز تاكل تاكل تاكل. الام سي تي اويل رهيب رهيب، هحط لكم صورته. يبقى احنا كده فكرنا في الزبده وفكرنا في الام سي تي اويل عشان يبقى في كيتونز طول الليل، والقهوه عشان افضل مصحصح. النقطه اللي بعد كده قلل سعراتك الصبح. اكتر سعراتك خلي فيها اوميجا 3 حفاظا من الزهايمر، حفاظا من الجهاز العصبي يبوظ، حفاظا الكورتيزول يبوظ، حفاظا على اعصابك تبوظ، حفاظا على مخك التركيز منه يروح بالليل. كل ده اوميجا 3 مهم، الام سي تي اويل، الزبده مهمه. يبقى دي علاج مؤقت لغايه ما تعمل شيفت في حياتك وتشتغل الصبح، تحمي نفسك من الزهايمر ومن الشيخوخه ومن الزياده ومن الانهيار الهرموني والحاجات الكتير اللي قلناها. يبقى انا كده قلت لكم لازم نعمل ايه عشان ننام، ولو مش هتعرف تنام مش عشان تهلس وتقعد قدام التلفزيون وتسهر مع اصحابك، لا عشان تجيب اكل عيشك وتشتغل، انا قلت لكم الحلول. خليك كيتو، قلل سعراتك الحراريه، ادخل صيام متقطع بالليل. شكرا ليكم، حلقه نوم في نوم. ربنا يهني يهني نومكم ويسعد احلامكم. كان معاكم كريم علي، نتقابل المره الجايه. سلام عليكم، باي.